السلام عليكم les amis، ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كي درتي وكي بقيتي وكي درتو خويا مع هاد الصهد والعلبوب والموك سماحه؟ مرحبا بكم في فيديو جديد على اليوتيوب. كيف العادة تخليطه جديده، خيلوطه، شهيوات بوشعيب. تندير لكم خيلوطه ديال الضحك، نضحكوا شوية والانسان تعيش. يلاه خليك معنا وما تكونيش فكعانه. وغنبداو فيديو ديالنا بالموضوع ديال كريستيانو رونالدو اللي داير la chaîne في يوتيوب، ولا بغيت تنافس معايا تا هو. صاحبي با اش بغيت تنافس معايا؟ فين انا وفين انت؟ حيد ليا. يلا دوز تفرجي في رونالدو، يلا. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير؟ مزيان. المهم اليوم راه ان شاء الله غندير سامي واحد المقلب اللي متنوع على هاد المقالب هادو. اليوم راه كنت في فاس في الصباح، غندير لها مقلب واعر ديال البوسه، غنحمقها، غنقول واحد المهم تابعوا داك الشيء كامل، تابعوا، ما ديروش الفيديو بحال هكا، j'aime، abonner، partage، وكنحماقوا عليكم وكنموتوا عليكم وديما في القلب اخوتي، وتحية كبيرة لكم من هذا المنبر. هادو هما العناوين اللي يبقى يدير رونالدو. شهيد قبل الحذف، درت مفاجأة لجورجينا، دابزت مع ولدي الجلالي حيت بغيت نختنو، واخيرا تحقق الحلم ديالي وديت كاس العالم. عركتي ودي رونالدو كبسة وليتي دابا تولي يوتوبور، بقيتي الدور تبغي تولي يوتوبور وما عليكش خويا، مرحبا بك في اليوتيوب. غاو كان راك جيتي درتي la chaîne وصلتي مع 30 مليون وفي بلاصة جا الدرع. ترى الشركة ديال اليوتيوب ولا خدام معاه livreur، تجيب له الدرع الفضي، تمشي ترجع تجيب له الذهبي، تجيب له الماسي. سالينا. كيف قلت لك السي رونالدو في الانستغرام، الناس متبعيني في الانستغرام، ديرنا la chaîne ديال جورجينا تاعها باش اللي بغى شي حاجة يقصدها، اللي مهتم بالكاورا يتفرج فيك تا اللي بغى شي كاورات اخرين يتفرج فيها كاع، والانسان يعيش فراق شجاوي. يلا les amis، لحقتو حتى لهنايا واخا يلاه بدينا، ديروا abonner باش نفوتوا رونالدو. تبارك الله عليكم. أسامة القومي من مدينة وزان، ملقب محمد صالح المغربي. قالوا لي تشبه ليه بزاف، عادي، تيقول لك رونالدينيو رونالدينيو، وتصور معاهم عادي. او تبارك الله على محمد صلاح. اخويا تتشبهي لي في الشعكاكه وديك اللحية، المهم كاينه المعنى، كاينه شي حاجة. ها هو رونالدينيو تا هو تشبه له في السنان وما عليكش. والله اخويا الا عندنا مقايلات، زيد شرا شي لعابه اخرين. ملي كنخش هكا كنسمع مودريتش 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 مودريتش، بدات الاستثنائية الشهرة ديال مودريتش. انا هو الشبيه ديال فيليبي كونتينيو لاعب برشلونه. انت ليك على مودريتش، ايت مودريتش وما عليكش خويا، الشعير بعد تتشبهلوها في الشعير تتا، وهو سجل كونتينيو. هاي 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 الدريات ما عادش تعرفوا هاد اللعابه، تعرفوا انتم غير سياش، الدراري غيعرفوا علاش داويين. تلاقاوني ولا شي حاجة كيقولوا لي راه كدير في هاد السيد كريستيانو رونالدو. شحال من واحد كيوقف عليك يقول لي ويل سميث ويل سميث، هادي انا كون ما ندويش بالعربية تغلطوا فيا. كريستيانو رونالدو تا خويا، ديك العبرة ديال السنان، ديك الطوينكات تا تبغي تقلدوا لك كاع عباد الله. واش بغيت تشوفي ليه بزز ديك السنان عندك هي لافابو. ها هو ويل سميث، والله الا هو اللي عجبني بالله، تبارك الله على الوجين، والله الا ناضي. قال لكم ما دواش بالعربية والله تغلطوا فيه، نغلطوا فيك كاينه. تبارك الله عليك يا سميث. المهم تي الاسم ديالي اللي هو صلاح، انا شبيه كامافينغا اللي كيلعب مع ريال مدريد. محسن سيف العابدين، الشبيه ديال كيلي والكر. يقولوا راه بابي بابي بابي. ما عندي ما نقول، بابي صافي ماشي مبابي، بابي يا ودي يا بابي، جد هذا يدك تحطها بقك حتى وليتي تبي تكوني بحال بابي. وما عليكش خويا، احنا شبعنا لعابه، رونالدو مودريتش وولكر كونتينيو كامافينغا كريستيانو رونالدو، سير يلا سير بحالك. تشتي على دخله دار ولا واش خويا، تتسبق تجري تربح تربح وتشقليبو كيف هي القواد. ناري ناري بقالي هذه تجري وقلت لك تشقليبو. هادو هما الشيخات خويا، وعاب رحيمه، واش تشدي لقيتي شي ما تشدي راه تيسبقوها. سير اجدي راني مسامحك دنيا واخره، واخا خليتينا بلا ورث، وراني معليش في سبيل الشيخات خويتي التروله وتما والله لا فايته تلقى بالله. تيشي كي تتروله خوتنا ولا تتشقلب تجي على الظهر الراع والجرا والحركات، راه sport هذا والله الا sport بالله. اما عليكمش الحزام الاسود، شي تقول عندي الحزام الاسود، راه الموزون تا هو داخل في الحزام الاسود، تا هو راه فنون الحرب. ها انت اللي على الجديد، الشيخات ديال السونطروا، الشيخات بشرملات الله يسهل عليك. واش شوف شحال تما 60، والله مشيتي ب 90 ما راجل، والله ما تغرم ليا 200 درهم ما راجل يلا. اشوف لك يا خويا الاخرين تزعرطوا هذو فوق الموتور فراق شديوي فيما جيتي وما يجيوك. انت شوف لك قاعد وسط الماء دخلناك بالله، واش ماشي لا بالينا السكينة، لا بالينا سكينة فرس نار. اشطحا خويا برماء ديال النص في الماء والنص في البر. المهم تي لا بغيت تغرمي خاصك تلوحي لها الشقفات، لحتي ورقة غتفزق ما عندك كي ديري. وعب رحيم تجي غتصيها وجي ركبي في الموتور ولا غتصيب ديك الغطسه يا ربي، وجي ديك الغطسه زينة قلت لك حتي عليها من ساقها، حايد على الجام مشات للجامعة. ها شريت هذوك السماير ماير، ها هما ها هما الساعة هذا اللي دارهم لي نعطيها مصيبة، اتصل بي دارهم لي خايبين خايبين، دارهم لي اخوتي. شوفوا كيفاش داير، دار لي سنان غنقركبهم بحال كي كيبانوا سنانهم ابيض. قالت لك دار لها سماير ماير، ما عرفتش ما تقول هوليود سماير، قالت دار لي جا سماير ماير، قالت بغيت بو مصيبة تسلط بي. واش بغيتي عنده خوتي تمشي تديري السماير ماير سنان بيضات هكاك، ليش دخلناك في الله اش بغيتيهم؟ ما سماير ما ماير، ها تعدى عليك خوتي واحد الفراغ عندك الفوق راه، واحد النقطة كحلة تما، واحد الغار عندك تما، حيد اللي جا السنان والله ما تنحملهم قبص والله الا بحال ديال لافابو في فمك. حيد اللي جات شي الحاج راه سنيناتك مازال على مزيناتهم سماير ماير، ولكن عجبتني شبعات فيه دعاوي، واعطي الفومه صايبه، ها بغيت له سمعوا مازال تدعي فيه. باقي عبد اللي دار له هذاك اللي دار دارها بينا، دارها بينا اختي، درنا الجمعة باش نبانو زعما نبانو classe، الساعة والو ما كاين لا classe لا classe. ها راه السيدة باقا تدعي فيه، ها بغيت لي مصيبة، ها بغيت لي الدل. نو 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 موروزا انني موريا. الناس يتفرجوا الفيديوهات اللي فاتوا غيعرفوا هاد الكلمة هادي واخا تعني كاع. ولكن السيدة ما استسلمتش، واخا هكاك ما صدقوا السنان باش تبان classe، قالت مسكينه لا classe لا classe، مشات شرات واحد الصنايدي الاخرى باش تبان classe. خليكم معنا شوفوا الصنداله. والبنات شوفوا خوتي ثاني، هذه في اللون في الكرونه، هذه في اللون، شوفوا كي دايرة، شوفوا الصنداله، هانتي الصنداله، ها شوفوا الصنداله حتى عندها الحبوله، سمعتوا انا كنشري الصنداله اللي عندهم الحبوله. خوتي دابا هذه واش جات معاها نضاضر في ال rose ولا ندير نضاضر في الكحل؟ دابا عا قولوا لي كاين هما اللي جاو معاه، سمعتوني؟ قالت لك شريت الصنداله ديال الحبوله، اول مرة نسمع هذا المصطلح. ها انتوما الدريات اللي بغات شي صنداله ديال الحبوله، عاوتاني ديك اللبسه زينة، وشرات لبسه في الكرونه وصنداله ديال الحبوله وقالت لك كي جات. ما عليكش خويا راه classe، السنان ما صدقوش، الصنداله ديال الحبوله صدقت، ونضيضرات تا هما على مزيناتهم ما عليكش. ديري الاسبرين مع الماء دافي واجي تشوفي لي الرجيلات ديالك كيفاش غادي يوليو. عندي هنايا باكية ديال الاسبرين كيف ما كان نوعها، حطيتها في السطل ديال الماء، خليتها كتبقبق وتفاعلت مع داك الماء مزيان. ايوا من بعد جبت شوية ديال الملحة وشوية ديال الصابون البلدي. الله خويتي منين جبتي هاد الوصفة هادي؟ كيفاش اسبرين كشكشتيها في رجلك تتبقبق؟ تي ما رجلك فيهم الزكام، تا رجلك فيهم الرواح وتي عطسة تتلعبي تتي برجيلاتك وسط ديك الرغوه وفرحانات. الله خويتي منين جبتو هادشي؟ ها وديري لهم سميتو بيطادين، ديري لهم رينوميسين، حطي فيهم واحد ال sirop، انتوما تتخربقوا والله العظيم. وعندي هذيك الشيته اللي كنديو الحمام فيها 4 ديال الريوسه، ومن بعد ما غسلت رجليا درت CeraVe حتى هو وال matériel باش وقالت لك جبت ال matériel، هذا matériel ديال الختان، هذا اش هادشي مقص سولوفين CeraVe ديال الوجه، دارت رجلين، دارت فيهم الكينه اسبرين، دارت شي كامل حقا باش تنقي رجليك، صابون البلدي الحجرة، اي هاي هذا ترجعها وديرها حجيره وفركيهم بالماء والصابون، ديما هذاك تفش بش بش والله تقول رجلك فيهم الزكام. سيدي قال لك واحد السبع اسد الاطلس داروا لهم في بني ملال، ما عرفتش بصح ولا كذوب، الناس ديال بني ملال اكدوا لينا الخبر في الكوميريريط، قال لك داروا لهم هاد السبع كان بحال تذكار souvenir ومآثير. ربي واش هذا السبع تا ما تحلف عليه تا شامبو يسيد، تضحكوا علينا. بني ملال تبارك الله على قدا وقامتها وبالعباد ديالها كاملين بشلالاتها، تجي تحط لهم هاد القط تقول لهم هذا السبع شو كيدير؟ شامبو دوك الكلاب اللي تيكونوا في الافلام مربيه شي قاوري صفر تمشي معاه جهة البحر تبقى يلوح له واحد التنس، هذا سبع. حايد على جاك المالور. الناس ديال بني ملال قلنا واش هادشي vrai ولا ماشي vrai؟ حتى الناس بني ملال كلهم في الطاليان وحط لهم انت تضحك عليهم. كلشي هاجم على الكل، فين ما تلقى شي كرموسه. انوار واثق. لا لا تمشي تمشي تحت رجلك. واش داك الشي كرموس خويا تيتحبرشتي كلك شوف رجلك تينقصوا تما في ديك الشجرة. كون كانت انوار والله بوك، كون كانت انوار كون راك باقا معلقت ما صحيبتك شبعت عليك ضحك. هادو هما الاصدقاء، تتصور وتضحك على السيدة معلقه رجليك البطوار هذا وما يكون عندك باس خويا. غير une fois تشدك شي وحده من شعرها هنا بحال هكا كتكون عاطياك رجليها قراب ليها هنايا. اشنو غندير؟ هاد الركبة هادي اللي هنايا كنحطها هنا القدام، كنشد الرجلين وكندفع بالكتف ديالي هنايا باش نطيحها. ملي كنطيح انا وياها الارض ما كيبقاش عندها الجهد، ما عندها كيدير تتيري ليا الشعر ديالي. تجهيزات الدخول المدرسي، انتم الدريات دخول مدرسي قريب، بنات lycée هاتي تعلمي كيفاش تناتفي، شي وحده بغات تحقر عليك، هاي التقنية كيفاش شديها من شعرها طيحي لها ركبتك دفعيها سالينا قطع هذه الخير. والله الا مشات ديك الايام كانوا الدريات يتناتفوا ويضاربوا. دابا الدريات الوقت تجي ل 2000 هاد صحابات الشعر curly صحابات الصباغه ما يضاربوا، ما تيضاربوا في الميساجات. Yes bro, it's my girlfriend, go away, it's my boyfriend, yes. هذا اللي جينا ما كنتيش تنات في الزغافيطير تما كي المشاش تتشبك. حيد اللي مشات الايام. والله نجي نجيكم ضاربه الصداع راه ما مزيانش، حتى واحد ما خصو يضارب، راه يتعلم تقراي الله يسير عليكم، اللي تقرا الله ينجحو امك سماحة. ها هو ال passeport شديناه، يا سلام واو. دابا انا نقدر نسافر من هاد اللحظة لاي بلاصة بغيت، نمشي لتركيا بلا فيزا، تايلاند، زغرتي يا امريكان، سلايم لايجا. هادو بالنسبة للناس اللي مقادين ال passeport ما تيسافروا حتى قنت. الحمد لله انا متصالح مع راسي، والله ما عندي ال passeport، عارف راسي غنشد يبقى غي بقى يحماض تما يكرم. خلي ان شاء الله نهار قادو مع تقادي مع تشدي طيارة، ما باش تقادي وتحطيه ليش داخلناك هو permis، تا permis تا تقاد تشديه وتحطيه ليش ما عندك طوموبيل ما تسوقي طوموبيل. جيب ال permis تحضر الحديدة، جيب passeport تحضر الطيارة، سالينا. الاخوان قولوا لي مبروك، ربي تسرق الزيت، ها هو دريسيتو، ها انتم ها هو دريسيتو صافي، ولا سميتو سحيته. اري شوفوا الدريات في الفيديو، هذوك الدريات يديروا فيها cute زعما تنخاف مسرق الزيت، oh là là oh my God، او حيد عليا فين فاطمة تتورك على سراق الزيت مسارون يخرجوا تتلبس 45 تشوفها سراق الزيت تقلب الدورة. الدريات ديال الوقت عرقتوها غا فريت كلكم صفرات، ما تقتلي سراق الزيت، ما تقتلي بخوشه، ما طيبي، ما تناتفوا، ما تدابزوا. مصيبك يا حليلي. هذا سميتو سحيته. شوفوا شحال فن، شوفوا شحال فن، هاتم سحيته. يلا اطعك اطعك، دير لي شو تا والله تواعر. زيد اطعك سحيته، غندير بيه سميتو. طلعنا يلا شو تقلب تا والله تواعر غندير انا وياه، فهمتي؟ لقيت راسي مسالي غنربي سرق الزيت. تيجيو اش غندير؟ اللهم نربيهم. والله لا السيد ما عندو ما يدام ربي سرق الزيت، وتيقول لي اتاك اتاك وتينقز تا وعندو الجناح. هذاك سرق الزيت اللي تيطير راه تيخلع اكثر وداك تمشي في الارض، والله يا بوك تمشي فيها وتتشقلب في الارض غيدير به السيرك. قال لك ما كاين ما يدار، تيجي عندو الله ما يربيهم. عيش حياة خويا، ربي تا الفيران تا هما، ربي دبان، دير محمية ديال الحشرات. من اول نظره قلبي هديتو ليك، خليتيني نبغيك ونشتاق اليك، نفكر فيك ونهضر عليك، شغلتي قلبي وشغلتي تفكيري، وملي فكرت كيفاش نبوح ليك وقفت قدامك ونسيت الكلام. هذيك صاحبتك المدلوله تقول لك صافي سالينا وبلوكيتو عمرني ندوي معاه، هي فاش كتلاقى معاه اول مرة. انا قلبي هديتو ليك وقلبي يبغى يبوح ليك وعيني بغات تشوف فيك وسير الدل فيك وسير ترجعي. واللي خلاك خليه، اللي بغاك بغيه، اللي ما بغاكش ما تبغيش. ساليتو السلام عليكم. والله قلت لك انا قلبي هديته ليك، تبارك الله لامي ليك. الدريات تقدروا تعرفوا هذا البرنامج هذا. المهم خويا راه ما فيه ميتشاف، لا حول ولا قوة الا بالله، انسان يعيش. صحة والراحة. الكنز Pro Max 256 جيجا، وحل ذاك الخير. يعطيك الصحة ولدي. تليفون للبيع، ثلاثة د العوينات، تحضروا لي هذا وحدها صافي. السلام عليكم. كيبان 12 4. يا ودي الصناف شكات يا بصحاب ديال الحاج ال iPhone Pro Max وجيم كذا وحيد عليك ذاك طاك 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 طاك. راك دابا لابل وما كاين الصناف كشاط. تبارك الله عليك، تبارك لكم les amis. وصلنا لنهاية هذا الفيديو. الفيديو كان شوية طويل حيت مولف ندير لكم 10 دقائق، دابا درت لكم ربع ساعة خويا. لذلك اللي وصلت لهنا وكمل الفيديو اكتب لنا كلمة السر في الكوميريريت اللي هي صناف كشات. حيد عليك يلا دوزو بخير، نتمنى يكون عجبكم هادشي، ضحكتوا شي شوية وفوجتوا ودوزو بخير. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، تخليطه جديدة، ضحكه جديدة. حيد عليا.